سلام، أهلا بكم من جديد. في هذا الدرس سوف نقوم بشرح عن convert data type. صافي دير كيفاش نحولوا بين string integer string float integer float etc. دونك هذه هي التحويلات بين الانواع تاع لي داتا تايب. كليك دروات سور البروجي تاعنا سوليسيون ونضيفوا ان اوتر بروجي، اجوتي ان نوفو بروجي، نروحوا نخيروا سي شارب كونسول دابليكاسيون ونقولوا له بروجي تاعنا convert data type. فوالا نحطه ديريكت في ليرن سي شارب ونفاليدي. فوالا كما راكم تشوفوا تكريا convert data type. نجيو حنا بروغرام دوت سي اس. البروغرام دوت سي اس كالعاده المونو ديفلوب اديتور حررنا هذا الكود بار ديفو تاع سي شارب. من هنا نبداو نكوديو الكود تاعنا سي شارب. كما قلنا حنايا الفائده من كيفاش نقولوا الفائده من التحويل بين لي داتا تايب هو انه في السي شارب ما يجوزش نقولوا عندنا نيم فاريابل نيم نساويه بالموديل كوم سا، عفوا مش نيم سبيس نيم ايكال موديل فرضوا كوم سا. هذه في السي شارب ما يجوزش. شوف كيش كتب لك هنا ايرور يعني روج وهنا روج، ما تقدرش تجاوب. باغ اكزومبل هنا نقولوا نيم سترينج وهنا موديل انت، موديل تاع السياره انت، وهنا سترينج يعني عندك سترينج بانت. هذه امبوسيبل يعني تساوي بين هذا لي دو فاريابل. دونك تشوف هنا دار لك دي اصلا دار لك ايرور روج. ميم سي كنت تحب تيكزيكيتي تجي هنايا كليك دروات دير ران يعطيك ايرور. هنا يقول لك هنا شوف هنا سيمبل موديل. فوالا اصلا هنا ما يجوزش تساوي بيناتهم، ما يجوزش. علاش؟ لانه هذا سترينج وهذا انت، يعني امبوسيبل تساوي بيناتهم. على هذه جات يعني في السي شارب جات طريقه هذه الكونفيرت، يعني كيفاش تحول. احنا باغ اكزومبل هو هنايا اصلا قالنا اكسبكتي صافي دير احنا اصلا ما مدينا حتى فاريابل. هذا باغ اكزومبل هنا نحوسو باغ اكزومبل هنا نديرو هنا string name جو سي با هنايا ندير باغ اكزومبل 6 ومن بعد انت موديل نمدو ان اوتر فاريابل اللي هو انت موديل. عادي جدا ان فاريابل هنا string 6 بون فيرغيل ما ننساوش، وهنا انت موديل. احنا هنا كون نجيو باغ اكزومبل نقولو ساوينا بين احنا باغ اكزومبل نبغو نحولو من string للانت. من string للانت حاب يقول الموديل هكذا موديل نساويه باش بالنهاية. هل هذا يجوز؟ يعني يكون نجيو اصلا راك نديرو اكزيكيوت اليمون. هنا مدلنا قالنا convert type من string لانت. قلنا لازمك هذا string اللي هو هذا تحوله للانت. فوالا انت موديل هذا راهو التيب تاعو انت، وهذا التيب تاعو واش؟ وهذا التيب تاعو string. امبوسيبل تعمل مساواة بيناتهم. دونك في هذه الحالة واش هي؟ في هذه الحالة واش ينقصنا هنايا عندنا هنا انت موديل، يعني نديرو انوتر موديل باغ اكزومبل نقولو موديل وبهذا نديرو له كومونتير جوست كومونتير نديرو هنا انت موديل يعني عندنا موديل هذا الفاريابل موديل، وهنا عندنا نيم سترينج يعني باش نساوي بيناتهم. هنا قلنا ما يجوزش الا اذا واش الا اذا درنا كونفيرت، يعني كونفيرت دوت. وانت وين باغي تحول؟ احنا شا باغيين نحولو النايم نحوله للموديل. دونك النايم للموديل حاب يقول string للانت. دونك كونفيرت هنا كاين خيارات، يعني هنا تشوف هنا كون دير باغ اكزومبل تو يعطيك خيارات تخير انت واش باغي تحول من string للانت، يعني تو انت. فوالا تو انت لمن للنايم. فوالا بهذه الطريقه. بهذه الطريقه يعني ساوينا ولا حولنا النايم اللي هو string يحمل قيمه 6 الى الانت. شنبغو دوك نعملو convert console
console.write console.write تو سامبلومون نافيشيو نافيشيو الموديل. شوفوا القيمة اللي يحملها الموديل مانتنون، يعني القيمة اللي يحملها الموديل نورمالمون هي 6. فوالا يحمل القيمة 6. علاش؟ لأنه حنا هذه 6 هي هنا string، حنا واش درنا لها؟ حولناها للانت وحطيناها في الموديل. يعني القيمة هذه كاع حولنا هذا string اللي هو 6 هذيك ديناها للانت ولات 6 وحطيناها في الفاريابل موديل اللي عطيناه تيب تاعو انت وافيشينا الموديل تيب انت 6. عادي جدا. يعني بار اكزومبل كون نحبو نعملو عملية عكسية، يعني يكون عندنا شيء، يكون عندنا انت، يعني يكون عندنا ان انت، فرضوا باللي يكون عندنا انت موديل كوسا، عفوا نقولوا موديل انت موديل نقولوا 2018. فوالا انت موديل 2018 وحنا حابين نحولو للنايم باغ اكزومبل، للنايم نديرو نايم باش نغيروه على الاول. نايم احنا نديرو string، فوالا string كوم سا، نديرو جيست ديكلاراسيون تاع الفاريابل string كوم سا، ما نعطيه حتى قيمة. احنا حابين هذه 18 يعني 18 هذه هي انت نحولوها للنايم، يعني بنفس الطريقة. يعني الكود لا يختلف. تجي هنا تكتب هذا الكود اللي كتبناه. حنا باغيين نحولو الموديل اللي هو يجي هنا، الموديل هذا نكونفرتيوه للنايم ا، يعني تجي هنا نحولوه للنايم ا. مي هنا لازمنا كونفيرتو كوا، كونفيرتو يعني هنا كون نجيو تو موديل انت اللي هو انت نحوله لسترينج نيم. حاب يقول هنا تجي سترينج، عفوا هنا تجي سترينج. فوالا سترينج هو اصلا يعطينا اوتو كومبليت. فوالا سترينج نيم ا نحولوه لسترينج نيم ا شيا كونفيرت تو. كان عندنا خيارات، حنا باغيين نحولو قلنا لانت تو سترينج، صافي دير تو سترينج. انا تخير يعني تو سترينج سوا تكتبها سوا هنا يعطيك خيارات تخير وين راهي سترينج، حوسوا على سترينج تو سترينج تو سترينج سترينج. فوالا هذه اللي لا هذه هي سترينج، تكليكي عليها سترينج. فوالا طري بيان حلينا المشكل. يعني وشيا دينا هذه الموديل اللي هي 18 اللي هي انت كونفرتيناها لسترينج، وين حطيناها في ان فاريابل. هذا الفاريابل نحوه، يعني حطيناها في ان فاريابل نيم ا تيب تاعو سترينج. دوكا نافيشيو نيم ا. نيم ا نورمالمون يحمل القيمه تاع واش؟ يحمل القيمه تاع 18. اكزيكيتي ليليمون. فوالا 18. هنا كاين واحد الخلط لازم كيما قلنا في الدرس السابق، لازم نديرو سلاش ان باش يعني ما يعملش الخلط بيناتهم، يعني يعمل سطرالين. فشينا الاولى في لين والثانيه في لين. فوالا السيسيه الاولى 18. يعني هنا ولنا الموديل النايم هذا ولنا هو يحمل قيمه 18 هذه. دونك هنا string to int وهنا int to string، يعني بنفس الطريقة تحول بين الفلوت to int and to float بنفس الطريقة، يعني لا تختلف. يعني إذا كان أنت باغ اكزومبل باغي تجي هنا تكتب كيفاش نحولو، باغ اكزومبل تكون عندك ان فاريابل باغ اكزومبل نقولو عليه فلوت هذا نسموه باغ اكزومبل نغيرو جوست النايم نقولو بري، وهذا الفلوت يعني اي فلوت البري نقولو باغ اكزومبل 19 55
ابري البري هذا احنا قلنا الفلوت تو انت. فلوت تو انت احنا هنا خيرنا نوتر فاريابل نسميه باغ اكزومبل بري نيو، يعني البري الجديد هو واش من تيب تاعو ماهوش فلوت، تيب تاعو هو انت. يعني شي يدير كونفيرتو، احنا نحكمو البري تاعنا كالعاده، يعني بري تحط البري تاعك هنا. هذا البري هو 19.55 هو عباره عن فلوت وعباره عن دابل نفس الشيء. تحولو كونفيرتو انت، يعني تو انت، كونفيرتو انت. بعد ابري انت تهتم بالافيشاج تاع واش تاع نيو بري بنفس الطريقه. هذه العمليه تاع من الفلوت للانت. دونك انت تحب باغ اكزومبل من الانت للفلوت تكون عندك ان انت كوم سا. هذا الانت باغ اكزومبل هنا نقولوا موديل 2. هذا الموديل 2 هو باغ اكزومبل 2017. انت باغي تحط في النيم 2 تافيشيه في سترينج. باش تافيشيه في سترينج تحكم نتايا واش هي الموديل تاعك 2. هذا موديل 2 هذا دير له convert to كوا، هو عبارة عن integer convert to string، يعني convert to string، وتهتم بالافيشاج تاع name 2. فوالا، يعني هي نفس النتائج. يعني نجيو هنايا كليك دروات ونديرو execute ليليمون. هنا تخصنا ان اف على فان باسكو فلوت. نعاودو نيكزيكيتيو. فوالا كيما راكم تشوفو 6 18 هنا صارت عملية خلط باسكو لازمنا هذه. كيما قلنا لازمكم ديما تكونوا حريصين على ديروا الصوت على اللي باش يكون البروغرام تاعكم واضح. اكزيكيتيو على انكور اون فوا. فوالا حول لنا كيما احنا بغينا. فوالا كما راكم تشوفوا هنايا في الاخر نيم دوش ولا نيم دو ولا 17. ها ولا 17. وهنا كما راكم تشوفوا البري نيو بري ولا فا، يعني النيو بري هذا اللي عافيشينه هنايا حكم هو البري 19.55 هذيك حولها لواش، حولها للنيو بري. مي يحطها انت صافي دير كي يحطها انت ما يحطها لكش 19.55 قربها 19.55 العدد القريب ليه في الانت هو عباره عن 20. هذه حطها 20. كنت تحطها 19 باغ اكزومبل راح يعطيك 19، يعني راح يعمل عمليه تقريب لا غير. نسيبريميو هذا هنا، نجيو هنا كليك دروات اكزيكيتي ليليمون. فوالا هنا كما راكم تشوفوا هنا حطها 19. علاش حطها 19؟ لانه 19 واحد الاقرب هو 19، يعني يعمل عمليه تقريب كيما العمليات الرياضيه عادي جدا. دونك هذه هي يعني كيفاش تحول. هنا حولنا من سترينج للانت، من الانت للسترينج، من الفلوت للانت، من الانت للفلوت. ايماجينو مانتنون نحبو باغ اكزومبل اخر عمليه نديروها هي عمليه تحويل بين باغ اكزومبل هنا واش حولنا سترينج انت فلوت انت باغ اكزومبل بين سترينج والفلوت باغ اكزومبل. كيفاش العمليه تصرا وبيا بين الفلوت ديال السترينج. باغ اكزومبل نكون نحكمو هذه الفلوت كوم سا. ايماجينو انا باه نربحو الوقت نحكمو هذه الفلوت نديوها للسترينج. يعني كيف يعني العمليه يعني نقدروا نطرحوا هذا السؤال. يعني بري نرجعوه باغ اكزومبل بري يسمي اي بري، يعني بري سيت جوست لي فاريابل ما كانش مشكل بيناتهم. هذا الفلوت احنا حابين نحكمو البري سيت اللي هو الفلوت. اش نديرو له؟ نغيروه لسترينج، يعني هنايا تولي تو سترينج. يعني سي جوست هنايا باش نربحو الوقت تو سترينج كونفيرت تو سترينج ونحطوها في نيو 1 وبيان نيو كوم سا ان او نحطوها في ان او. ابري نانتيريسيو بري ان او هو اللي طافيشا. فوالا دونك
نديرو اكزيكيت ليليمون. فوالا كما راكم تشوفوا هنا. دونك هو بطبيعة الحال صارت عملية خلط كما قلنا، باسكو لازمنا توجور سلاش ان. هنا نعملو سلاش ان. فوالا نعاودو فيرميو، نعاودو نيكزيكيتيو ليليمون. فوالا طري بيان كما راكم تشوفوا هنا. ها هي 19.1. يعني هو شادار حكم الفلوت هادي، الفلوت اللي هي 17 هادي تو سترينغ، كونفيرت تو سترينغ، حولها سترينغ ولاتنا سترينغ، سترينغ هادي افيشيناها. يعني عادي جدا بنفس العملية. يعني تكون عندك ان سترينغ باغ اكزومبل، تكون عندك ان سترينغ تديه باغ اكزومبل جو سي با انايا تديه الفلوت، سي العملية العكسية نفس الشيء. يعني هذه هي اون جينيرال كيفاش نقولوا كيفاش تعمل بين سترينغ اند فلوت اند تعمل بين الفلوت وسترينغ الفلوت، العمليه عكسيه نفس الشيء، سي جيست تغير كما غيرنا هنايا في كل عمليه. دونك مازالت لنا حاجه مهمه اللي راح نتحدثوا عليها، هو الكاستينغ. الكاستينغ هذا واش الكاستينغ هو يعني تعمل الكاستينغ الفاريابل، يكون باغ اكزومبل دير كاستينغ انت. ايماجينو هنايا باغ اكزومبل، ايماجينو هنايا هذه واليوم نديرو كونفيرت تو انت، نعملو كاستينغ لمن يعني نعملو انت، يعني نعملو كاستينغ للنيم انت، ونسجلو ونشوفو اسك راح يمدلنا ريزلتا ولا يقولنا خطأ. يعني باش نعملو هي كاينه هذه الطريقه تاع كونفيرتو، وكاينه طريقه الكاستينغ. هنا سوجيست عندنا تيرمينال مازال اللي هو الحلول. دونك هنا نجيو اكزيكيتي ليليمون. فوالا هنا قلنا نو، هنا ما نقدروش نديرو كاستينغ. الكاستينغ منين يعني هنا نجيو لها هذه نديرو كنترول سي. الكاستينغ هنا ما كانش عمليه الكاستينغ، تقعد كونفيرت تو انت. نفس الشيء باغ اكزومبل نقول نحبو هنا نديرو الكاستينغ لمن الكاستينغ للموديل، مي هذه الخطره سترينغ. حاب يقول هنا وشي عندنا الموديل اللي هو انت، حابين كونفرتيوه سترينغ، يعني هنا نحطو سترينغ. اسك يقبل الكاستينغ ولا لا؟ اصلا مبدئيا ما قبلهاش، يعني روج ما قبلهاش، دونك غير مقبوله. دونك الكاستينغ في سوا سترينغ انت وبيان انت سترينغ غير مقبوله. ونجيو باريزون نديرو كاستينغ هنا، يعني هنايا اوليو نحطو كونفيرتو نديرو اونتر بارونتيز الكاستينغ لمن الكاستينغ هو عمليه تحويل ثانيه، مي انت صافي دير عمليه تحويل. واش عمليه تحويل البري الى انتيجر، عادي جدا. تحول البري اللي هو فلوت تحولو لانتيجر. هنايا باش نبينو مليح نقولو كاستينغ يعني الكاستينغ الاول. هنا نديرو كونكاتيناسيون كيما عرفنا الكونكاتيناسيون عن قبل. دونك كاستينغ اللي هي هذه، يعني نشوفو اسك يقدر يحول لنا من الفلوت للانت، يعني عندنا ان فلوت نحولوه للانت. اكزيكيتي فوالا طري بيان سا مارش. كاستينغ 19، يعني الكاستينغ نقدروا نابليكيوه من الفلوت للانت. اسك نقدروا نابليكيوه من الانت للفلوت؟ العمليه العكسيه باغ اكزومبل تكون عندك ان انت ودير هنا كاستينغ لمن كاستينغ لسترينغ، باغ اكزومبل باغي تحول لسترينغ. مبدئيا اعطانا اوكي. جديد نعاودو نتاكدو نفس الشيء كاستينغ دو، نشوفو كاستينغ دو ايغال. هنا ما ننساوش كونكاتيناسيون، يعني هذا اونتر بارونتيز هذا دوبل كوتيشن، كونكاتيناسيون مع النيم، كونكاتيناسيون مع هذا سترينغ. سيدي كونكاتيناسيون يعني يجمعهم ويافيشيهم. نافيشي مبدئيا ما كانش ايرور، يعني انا نقول لك ما كانش ايرور اصلا. نو كاين ايرور، يعني قال لك هنا سترينغ ما تقدرش تعمل له كاستينغ، يعني حاب يقول ما تقدرش تحول الانت انتيجر تدير له كاستينغ لمن السترينغ. هنا ما كانش
دونك هنا العملية هي تقعد convert to string، توجور convert to string تقعد، مي convert to integer نقدروا نبدلوها. باغ اكزومبل هنايا convert to string ما نقدروش نديرو لها كاستينغ، مي العملية العكسية باغ اكزومبل العملية العكسية كون نجيو هنا، العملية العكسية هي convert to int. convert to int كما قلنا هي ديريكت لومو نديرو integer، نديرو integer يعني نحكمو السات هذا اللي هو float نبدلوه نديروه set 8. انا غير جوج دي فاريابل باش حل الواحد يفرز بين لي فاريابل ما يصراش خلط بيناتهم. هنا عندك الويت هذا عبارة عن float هذا تديه لمن نديروه ان وهنا نديروه ان. هذا الفلوت تديه لمن تديه للانت، من دامك راح تديه للانت دير له انت، وهنا يصبح انت. صافي دير العمليه العكسيه هذه حولنا من الفلوت للسترينغ. دروك راح نديرو باغ اكزومبل وي نعم هنا درنا فلوت تو سترينغ، دوك هنا راح نديرو فلوت تو انت. فلوت تو انت كيما درناها هنايا فلوت تو انت هاي كاستينغ، يعني راح يقبلها، يعني هذه العمليه راح يقبلها لانه مبدئيا انت المهم في هذا الدرس هو ماذا؟ المهم في هذا الدرس هو انه كونفيرت كما عرفنا من سترينغ للانت وبيا من الانت للسترينغ، فلوت الانت انت فلوت، وبيا فلوت سترينغ فلوت. الحاجه المهمه هي انه في الكاستينغ نقدروا نحولوا غير وين، نقدروا نحولوا غير الانت كي نجيو نديروا الكاستينغ للانت انتيجر، حاجه انتيجر يعني انت تكون عندك فلوت وتحولها للانت. هنا تقدر دير الكاستينغ لهذاك الفاريابل، ما تقدرش دير كاستينغ لمن السترينغ. هذه خلاصه القول. اوكي كما راكم تشوفوا هنايا يعني حاجه مهمه، يعني الكونفيرت تاع الداتا تايب في السي شارب يعني راح نحتاجوها وتكون يعني مستعمله بكثره وراح نحتاجوها دائما. دونك هذا هو درس اليوم، هو كيفاش نحولوا بين لي داتا تايب في السي شارب. دونك انا ما نقول لكم غير نتلاقاو في درس اخر بتفاصيل اخرى وشروحات اخرى عن سي شارب.